عمل بقى واحد من فرسان المائدة المستديرة بتاعتنا في محمود سعيد، ولاد محمود سعيد الأوفياء الجمال. أنا هقول قصيدة اسمها قلمي عن الكلام عجز. قلمي عن الكلام عجز إنه يكتب من فرح، رغم إنه هو اللي وصف ألمه سنين لما انجرح. 30 سنة ذل وأسى، 30 سنة ظلم وجرى، 30 سنة ناس بتاخد ما بتديش، 30 سنة جيبي فاضي ومعيش، والمستقبل مجهول أبوابه بالكلابيش. واسكت واقول اصلاني عايز بس اعيش، ردي على سؤالي وما تسكتيش يا مصر، انا ليا مكان فيكي ولا انتي السبب، ولا اللي خد فلوسك وهرب، ولا اللي قتل وسرق ونصب وخرب، ولا انا لما اتخليت عنك في لحظة غضب قلت وانا مالي ده مالهم مش مالي، كنت هسيبك واسافر واريح بالي، شايف عمري بيجري قدامي، احلامي ضيعة والدنيا واخداني. قلت والله ما اقول كلمة وانا مالي، والله لعرف الظالم ان الفساد كان، واسور عليه وانزله بعد ما كان عالي. ما كلنا عارفين الحقيقة كانت فين، بس هم اللي غمونا وعالرعب والخوف ربونا، بس ربنا معانا والخوف ما عادش جوانا. نزلنا يوم 25 هدفنا احنا المصريين، بنقول لك ارحل وفارقنا، مالكش مكان تاني ما بينا، عايزين واحد عاش مشاكلنا مش طول الوقت مشاكلنا بقانون طوارئ ورعبنا. ارحل اخرج ده البيت بيتنا، وانت ما بقتش تخوفنا. في ميدان التحرير رحنا وبيتنا، وهو رحب وساعدنا، كنا كلنا عيلة واحدة مفيش ما بينا قلوب حاجة. المسيحي قام يصلي لقى المسلم بيحميه، واما المسلم قام يتوضا صب المسيحي الميه ليه. واللي يطلب يشوف بطاقتك يقول اسف مضطرين، ويوسع الشباب السكه لو في بنات معديين. وقامت الثوره ثوره شعب، قامت بعقول ناس واعيين، مش زي ما قالوا علينا بتوع نت ومش جامدين. نزلوا لنا من المركزي في الشوارع والميادين وبالعصيان والجنابل لو لقيتوا حبة فيه. وبعدين يقول لك استنى، دول الاخوان المسلمين، ومسؤول يطلع ويقول لك ده اجندات عملاء وخاينين. لا، انت مش واخد بالك، دول في الميدان عشان 50 جنيه وجبة إنتاج. لا فعلا مستهلين. وأخيرا جانا الفرج، وعمر علينا خرج، وقال الرئيس اتنحى، وأخيرا بقى ارتحنا، كبرنا بعلو صوتنا، والحكم بقى في ايدنا، والكلمة كلمتنا. هنعبر تاني
حاجتنا ونعلي رايتنا. واخيرا بقى يا مصر عرفت معنى النصر، وعرفت مين السبب ومين دليل الاصل. حاكم ظالم وفاسد وحاشية كدابة بتقول تمام يا ريس، ما بقاش فيها غلابة. العيشة زي الفل ولاقين الرغيف في الفرن. اقول ايه ولا ايه؟ ده انا لو هقول عايز ضرب. بس المهم دلوقتي اننا نعمر الجبل، نبني ونزرع ونصنع ونحقق احلام اكتر، ويرجع وادي النيل يلم الشمل الجميل. واحلف بحبك يا بلادي اني هعلم اولادي ازاي يرجعوا الحق ويقولوا للظلم لا، واني هحترم احلامهم واسعى لتحقيق احلامي، وارفع راسك يا حرة حتى لو الموت قدامي. انا سعيد اشوف عمر بعد يومين. وانا تعبانه ان انا ماشيه والله.